تمام. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. النهاردة إن شاء الله هنناقش حالات إكلينيكية زي ما احنا متعودين في الفترة الأخيرة، وحالات من واقع العيادة، يعني حالات إلى حد ما بدأنا نشوفها، عايزين ننشر الوعي بيها. انا مش هحرق الحالات بقى، خلاص الحالات دي جات لي عيادتي وانا اديتها للساده الزملاء، زملائنا اللي هيعرضوا بقى الحالات، هم اللي هيعرضوا الحالات. احنا عاملين جروب على التليجرام، الجروب ده كان اشتغلنا فتره كويسه جدا للناس اللي معايا من زمان، وبعدين ضرب الغطس ونام الجروب ده، اللي هو الكيس كلينيكال كيس بريزنتيشن، الناس اللي عايزه تنمي مواهب العرض الإكلينيكي. حاكم العرض الإكلينيكي ده موهبة برضه، ومحتاج يعني صقل لهذه المهارة. إزاي تعرض الحالة، how to present a case، دي مهمة دي، لأنه هو أنا عشان أعرض حالة أنا بعرضها عادة على السينيور بتاعي، أول حد بعرض عليه الحالة على فكرة، علشان اخد رأيه في الحالة دي واستزيد من علمه او يوضح لي حاجة او نتراءى. وبعدين عرض الحالات بيتطور وبيبقى حاجة اسمها الكونسلتنت ميتنج، اللي هو ناس استشاريين مع بعض، فحد من الاستشاريين قابل حالة انترستنج فبيعرضها على زملائه علشان يبدوا الرأي فيه. تمام. وطبعا الموضوع بيبقى كمان انه عرض حالة، يعني واحد اكسبرت يعرض حالة هو شافها وشاف طريقة تشخيص مثلا معينة او علاج معين. فبالتالي من وانت نائب وانت جونيور وانت ميد سينيور وانت سينيور وانت راجل كونسلتنت وشاطر، في كل المراحل دي لازم تعرض حالات، سواء هتعرضها على حد اكبر منك، يا هتعرضها على حد من مستواك، يا هتعرضها على اصغر منك. فبالتالي تنمية المهارات دي مهمة جدا جدا. النهاردة حالتين مهمين وهنتكلم عليهم في الليتريتشر شوية ونشوف هنستفاد ايه النهاردة. وانا طبعا اول واحد هستفاد منكم على فكرة، وهشوف زملائي اللي هيقدموا الحالات النهاردة هم زملائي بقى في العرض، خلاص مين كبير مين صغير مش قضيتنا، فاحنا هنشوف. انا بس عايز اظبط الاعدادات اللي تخلي الناس تقدر تعمل شير، فمالتيبل بارتيسيبنت كان شير simultaneously اهو كده. انا عملت الاعدادات. نبتدي بمين؟ انا افضل نبتدي بالدكتوره فاطمه مجدي، او دكتوره فاطمه عشان يبقى مظبوط. دكتوره فاطمه هتعرض علينا حاله انترستنج النهارده. ودكتوره فاطمه انا شايف ان هي ان شاء الله من النجوم المستقبل القريب باذن الله. هتعرض حالة بشكل بقى هنشوف كلنا. انا يعني ما شفتش الباوربوينت رغم ان هي بعتته انميوت. حاضر انميوت يو، حاضر حاضر. منين الاعدادات؟ العمليه دي احيانا بتبقى صعبه يا جماعه. هو انا مش عايز الشات، انا عايز الاعدادات. طيب انا دلوقتي هعمل الاوبشن اللي هو كل واحد يقدر يشغل المايك، بس رجاء محدش يشغل الا اللي هيعرض عشان ما يحصلش انتربشن. دكتورة فاطمة مجدي بعتت لي الباوربوينت علشان اراجعه، انا ما فتحتوش وما شفتوش وهشوفه مع حضراتكم دلوقتي، وان شاء الله يبقى حاجة هايلة وجميلة. دكتورة فاطمة تقدري تبتدي العرض يعني. اوكي تمام. حضرتك سامعني كده يا دكتور؟ احنا سامعينك. تقدري تعملي تشير سكرين، فول سكرين بقى وورينا. كده السكرين ظاهرة تمام؟ ظاهرة بس اعمليها فول سكرين، سلايد شو. Today we will discuss an interesting case. I will try to be in English for the sake of our Dr. Marina and the non-Arabic speaker Dr. Gianni. So today we will discuss an interesting case who came to our clinic recently. So it's a female patient, 29 years old, married, who came to our clinic complaining of diffuse hair loss.
except for the mild anemia, the patient is otherwise healthy. So we have to look carefully at this picture to be able to know how we will think and how we will put our differential diagnosis and reach our diagnosis, inshallah. So what we are seeing here, yani, we are seeing a diffuse hair loss affecting the entire scalp. Other than the hair loss, the scalp skin is normal, no erythema, no scales or anything, yani. There is also eyebrow loss, which is known as madarosis. When Dr. Ahmed completed the dermatological examination, nothing else were significant, yani. So by looking at these pictures, so now we are in front of a case of acute diffuse non-scarring alopecia. So we have to put, at this point, we can put our differential diagnosis. It's maybe a case of telogen effluvium, maybe female pattern hair loss, or maybe something else that didn't cross our mind. Now what? Now the role of our magical tool, dermoscopy, or in this case, we can call it trichoscopy. بالراحة يا دكتورة أمل. بالراحة. Okay. واحدة. So now we will let them a chance to think. بس let them a chance to think at this step before dermoscopy. Please go back to see the clinical picture. Okay. This is the clinical scenario. Female, 29 years old, come to complain from diffuse hair loss. ماشي. يعني احنا هنا كان عندنا نقدر نقول in this case كان في shedding status. ايوه مظبوط. كويس. يبقى diffuse hair loss و acute shedding status. يلا تقدر تكمل. في حد على الشات يقدر يحط لنا يعني can put ideas of differential diagnosis at this point. Ideas for differential diagnosis. دكتورة فاطمة هنا عرضت اهو. telogen effluvium which can be acute طبعا telogen effluvium. female pattern hair loss هيجي ب acute shedding. ممكن نشوف حالات بتبقى telogen effluvium on top of female pattern hair loss. بيبقى المريض بالأساس female pattern hair loss وجاية في telogen status. ممكن نشوف ده. You may continue. The dermoscopy can explore some ideas. ماشي نشوف بقى. كملي يا دكتورة فاطمة. So now for the dermoscopic examination, in this case it's called trichoscopy. These are the pictures we saw while examining the patient. اللي يا جماعة اللي مشغل المايك والنبي الله يهديكم. بس stop at this point please دكتور. وبعدين على الشات our colleagues على الشات الدرموسكوبي on the right from the scalp, on the left from the eyebrow. خلاص. On the right side from the scalp. What is the dermoscopy signs you may elicit from such picture. عايزين الساينس دلوقتي مش عايزين الدايجنوزس. في ناس بتقول الدايفرستي الهير شاف دايفرستي. في ناس بتقول ان في فيلاس هير. وفي ناس بدأت تنتبه لليلو دوتس. سكيلز ماشي. سنجل هير يونت مظبوط. طيب دكتور فاطمة you may proceed. اشرح لنا بقى الدرموسكوبي clinical signs هنا ايه؟ As my colleague said, there is numerous yellow dots, especially on the right side. ممكن بالارو نشاور عليها ولا شاور انا؟ يعني ممكن حضرتك تشاور وفي بعد كده في الريفيو في الليتشر حاطه دوائر عليهم يعني. يعني هنا ده نقول على ده اللي انا بشاور عليه هو باين الارو كده في الصورة؟
ده كده وده باين يا جماعة الارو اللي انا بحركه ولا مش باين؟ وانا مش باين عندي. مش باين، يبقى هو لازم انت اللي طالما انت اللي عامله الشير يبقى انت اللي تعملي الارو بتاعك. ايوه كده تمام. Here dots here and here here there's also here يعني in the whole field there is yellow dots. everybody so yellow dots كل واحد شايفها. don't imagine, you have to see, train your eye. طيب كملي بقى ال other signs. In this slide also we can see numerous yellow dots in the both pictures, especially in this one we can see this here school is shaped here. This is also one of the finding, and there is multiple villas here in the field يعني. في ناس بتقول لك احنا مش شايفين. لا، اقف على السهم على اليلو دوت بالظبط. This one, اوضح يلو دوت. this ماشي. one, and this one. ماشي. Here برضه there is some here. طيب. Here. This one yellow dot with villas here. حلو. Okay. What does mean yellow dot? This is dilated infundibular opening, maybe filled with keratin or sebum or something like this. تمام. Or just dilated. طيب الأذر ساينز بقى خلاص يلو دوتس كده الناس شافوها. إيه تاني؟ And S shaped here. S shaped hair. And villas regrowing here. Here, this here. And here also. These very thin hairs here. This one. These are villas hairs. So what did we see? To sum up, we see yellow dot, short growing hair, especially brown, and we saw a shaped hair. At this point, we can reach our definitive diagnosis. So anybody have idea, or just go to the slide of the diagnosis? At this point, we can confirm our diagnosis like this. We can confirm our diagnosis. On dermoscopic basis, we can up to 70 or 90% sensitivity كمان. طيب أنا I'm asking يعني الaudience زمايلنا بقى our colleagues at this point you are confident with the diagnosis ولا you have to proceed for further investigation? أنا بسأل سؤال. We will stop at this point ولا we should proceed to further investigation? اختلفت الآراء. ناس بتقول لك we should proceed وفي ناس بتقول بنستوب. في confidence. في الحقيقة هو الآراء هتختلف فعلا. الideal we have to take pathology. the ideal. الباثولوجي هنا يا دكتور فاطمة من وجهة نظرك يعني from your point of view when we take the punch biopsy how much millimeter punch كام ملي؟ 3 ملي 3 to 4 مليمتر هو الايديال 4 مليمتر في السكالب بس خلينا نقول from 3 to 4 ونعمل السكشن horizontal section ولا vertical section يعني اقول للتكنيشن horizontal will be better ولا horizontal we can do both but horizontal can be horizontal much more need for horizontal section صح؟ علشان نكمبير التيلوجين للاناجين والفيلس للتيرمينال مظبوط؟ طيب تمام تقدري كونتينيو بقى كملي معاكي اهو. So anybody have any idea about the diagnosis؟ في ناس كتير قالوا لك التشخيص على فكرة في ناس قالوا الوبيشيا ارياتا انكوجنيتا زي الدكتورة هدى وفي الدكتور في كتير في الدكتورة نهلة وفي ناس كتير قالوا الوبيشيا ارياتا انكوجنيتا. Well, they were right. We are in front of a case of alopecia areata incognita confirmed by dermoscopy. Dermoscopy is very useful case in our useful tool in our case because we can avoid unnecessary biopsies and it can guide us where to take our biopsies and also later on the
follow-up of the case. According to the recent publications, the yellow dots and or the short hair in regrowth have diagnostic sensitivity of alopecia areata incognita up to 96%. So we can confirm with dermoscope, especially if it's expert opinion. Then we will review some point from the literature about alopecia areata incognita. It was first described by Ribora in 1987. It's a variety of alopecia areata which mimics the telogen effluvium. It presents with acute, diffuse, non-scarring hair loss that occurs within few weeks. Commonly affects young women, especially between 20 and 40. High percentage of cases have concomitant androgenic alopecia, where it must be in our minds in cases of diffuse hair thinning. The significance of concomitance of androgenetic alopecia مع الalopecia areata incognita. A lot of our colleagues told us that there is hair shaft diversity. وإن دي الكلينيكال ساين اللي شافوها بالدرموسكوبي، صح كده؟ فهنا يعني الهير شافت diversity will not preclude possibility of alopecia areata incognita، صح كده؟ السطر اللي انت قلتيه بيقول كده. تمام. يعني they can be concomitant with each other عادي. So why is this alopecia areata presented in this case in this diffuse manner, not in the classic batches that we all know? There are two theories. One was adopted by Ribora. It mainly states that when the alopecia areata affects a patient who has a high count of or high percentage of telogen hair and low percentage of anagen 4 hair, only these isolated anagen hairs will shed. This will cause the diffuse hair loss rather than the classic batches. Another accepted theory also says that when the anagen hairs are attacked by inflammatory cells, not all of them go to mitotic arrest and fall, making the classic black dots and the presentation of alopecia areata. Some of them pass directly from anagen to telogen. It's called escape telogen phenomena. So they don't fall immediately. That's why there is some hair in place and some hairs that shed diffusely. That's why there is no classic patchy presentation of alopecia areata. These are the two theories that يعني explain why is it presented in this way in those patients. Now will we review the dermoscopy? As mentioned in literature, mainly the most important three things are the first 3 points, the empty yellow dots and the yellow dots. These are the empty yellow dots. بليز دكتور فاطمة سلو اب بالراحة ما حدش بيجري ورانا، واحدة عشان الناس يعني محتاجة تجمع. These are some of the yellow dots. There is a lot in the field, but يعني I pointed prominent 3 مثلا. These yellow dots can be empty like we see, or can have villous hair like these ones. We can also see short hair in regrowth. It wasn't prominent in the scalp, and it was شوية in the brow, but not typical. These are the most prominent 3. As we said before, these can raise the sensitivity of our diagnosis up to 96%. We can also see something from some features from the classic alopecia areata. You can see pigtail. There is only one in our field. And we can see exclamation point hair, dystrophic hair, or black dots, but none of them were in our patient, unfortunately. Now to pathology. If for any purpose we need pathology to confirm our diagnosis, this will be our finding as prescribed in literature. There is preserved number of follicular units. What is the meaning of pigtail hair? The question. Pigtail hair. ده سؤال على الشات. It's one of features of the alopecia areata. I think it's occurred from this mitotic disfigurement. يعني when the inflammatory cells attack the anagen hair, this is one of the figures that is produced like the black dots and the dystrophic hair and these things. This is what I know. تمام. Okay. So as we see in this big slide, the number of follicular units are preserved, but mainly there is reduction in terminal follicles, especially the anagen terminal follicles. There is increasing in the count of telogen follicles
as we see zoomed here. There is group of 3 telogen follicles next to each other. And the main cell and the thing that we see by dermoscope is the dilated infundibular ostium, either empty or filled with sebum or creatine. And this is present in 90% of the cases, and this is what we see as yellow dots when we were examining our patient by dermoscope. Go back to the other slides, please. Pathology. This one? The other one? The first one? This one. This shows the follicular units count are preserved, but there is a change in the increase in the antigen, increase in the telogen and decrease in the antigen. How do you know the telogen hair from anagen hair from such view؟ ازاي نعرف نفرق ما بين التيلوجين والانجين؟ دلوقتي احنا لازم نشاور، يعني انا ما عنديش القدره ان انا اشاور دلوقتي علشان انت اللي عامله البرزنتيشن، لكن انت شاوري لي على هير فوليكل بس علشان الناس تبقى مايندد ما تتوهش، لان المنظر ده هيتوه. شاوري على وجود هير فوليكل، فوليكولار ابيثيليوم فين؟ لا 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 لا، دي كده الفوليكولو سيبيشس يونت. يونت الاير فوليكل هي القصبايه اللي في النص اللي فيها احمر، ليه دي؟ مش عارف اشاور. لو الدايره دي، لو this circle contain from inside the inner side بتاعها ايزينوفيليك احمر قوي، يبقى ده تيلوجين، يعني في كيراتينايزيشن للانر روت شيث، صح؟ فيبقى ده التيلوجين هير. لو ده مش موجود تمام يبقى ده اناجين هير. كمان بنعرف فرق التيلوجين من الاناجين في الهوريزونتال فيو على حسب الدايمتر بتاع الهير شافت ان كومباريزون للدايمتر بتاع الايه السيلولار كومبوننت او الفوليكولار ابيثيليوم، علشان ما نصعبهاش على الناس بس. لكن في فروقات في المقاطع العرضيه ما بين التيلوجين والاناجين، ده مهم، مش مهم نعرفه قوي، بس هو فيه. علشان كده الدرماتوباثولوجيست بيقول لك انا شايف في الفيلد 10 شعرات مثلا، 7 منهم اناجين و3 تيلوجين او العكس. خلاص، السهم بتاعي ده بيتحرك يا جماعه، باين؟ يعني انا بحركه دلوقتي اهو، حد شايفه؟ يا ريت يكون باين والله، اوضح الدنيا. للاسف مش باين. مش باين عندي. مش باين للاسف. طيب خلاص ماشي، كمل يا دكتوره فاطمه. خلاص كده we are done with pathology. now to the treatment. هنعالج ازاي؟ Publication mainly our treatment will be steroids, either systemic or topical steroids, topical under infusion. One of the successful prescriptions in a lot of papers, recent papers is clobetasol propionate 0.05% under occlusion cream plus or minus short term of intramuscular triamcinolone acetonide. I think for 6 months مثلا they can improve very good results in more than 90% of the patient. Generally long term دكتور ايمان مغربي بعت على الشات بتقول الاندروجينيتك الوبيشيا فيها يلو دوتس معايا؟ yes, but this is late شوية. It's not early in androgenic alopecia. late. وكاتبه، هي كاتبه فيه هير شافت دايفرستي، تمام؟ وكاتبه ان في يلو دوتس، وكاتبه ان في ايه كمان، حاجه كمان، تمام؟ انا بس الشات مربع الشات مش ظاهر عندي، فازاي نرد عليه وكل ده موجود فعلا؟ يعني our case is concomitant. It has the two problems at the same time. So you have androgenic alopecia and alopecia areata incognita, because they can come in the same person, as we said. And maybe the presence of androgenic alopecia is why her alopecia areata presented like this. She's the patient with AGA who has alopecia areata, but because of how her hair is distributed, she has more hair in the telogen phase, so that's why it came diffused, not patchy. So this is the second theory that I explained. طيب، وما تنسيش ان في ماداروزس. شايف في ماداروزس كمان.
فده بيقاد في الدايجنوزس. يعني دلوقتي لو في اندروجينيتك الوبيشيا في الحالة دي، المداروزس ده ايه التفسير ليه؟ صح؟ تمام. طيب كويس جدا. كده الحالة خلاص؟ خلاص. بس finally we have a take home message. امم Uh, that the diffuse hair of variable intensity is very common complaint among women especially. So in these cases, our differential diagnosis will be generally telogen effluvium and androgenic alopecia, but we have to keep in mind that alopecia areata incognita, although it's rare, but it's present out there. And when we put it in mind, we avoid unnecessary workup and we can improve the result of our management to these cases. That's it. طيب شكرا جزيلا على العرض. الحالة دكتورة فاطمة الحالة رائعة، أكثر من رائعة. الألوبيشيا رياتا انكوجنيتا I'm sure إن هي under diagnosed. أنا بس هطلب منك حاجة يا دكتورة فاطمة قبل ما ننهي. أنا عايز صورة الحالة الكلينيكال أو السلايد بس، هاتيها وثبتيها. أول حالة بس. الحالة دي لو جات لك في العيادة بالمنظر ده وانت مركزتش ان في مداروزس اصلا موجود وجايه بالمنظر ده من بعيد، انا كده هقول لك دي لودفيج تايب او سب تايب اوف فيميل باترن هير لوس، لودفيج تايب 2 مثلا او تايب 3. حد يختلف معايا اكلينيكيا دي لودفيج ولا مش لودفيج اللي هو الفيميل باترن هير لوس اللي بيجي ده؟ واضحه جدا بالكلينيكال. لو انت ما اكتفيت بالتشخيص الكلينيكي بس كده اللي هو انا ببص بعيني او بالماجنيفاينج لينس، على طول you will lose the diagnosis. انسى الحالة دي، انسى. ده صلع وراثي، دي اندروجينيتك الوبيشيا، يلا هتاخدي مينوكسيديل فور لايف وشكرا. المانجمنت توتالي ديفر، حاجة مختلفة تماما. بدل ما تحقن العيان حتى ميزوثيرابي، انت هتحقن العيان هنا ايه؟ انترا ليجينال ستيرويد. ممكن تحقنه بلو كونسنتريشنز لايك 2.5 ملغ لكل ام ال او 3 ملغ لكل ام ال اوفرول سكالب مع المينوكسيديل برضه. وممكن ترش لسيستميك ميديكيشنز، ممكن تاد اكزايمر لايت ثيرابي على الحاله دي. فالمانجمنت توتالي ديفرز. فبالتالي لو الحاله دي بالعين المجرده بس، انسى. انا بقول لك انسى، لازم الحاله دي فيها ديرموسكوبي. وحته المداروزس دي كمان ممكن ناس ما بتبصش عليها وبتلوز. دي حاله الوبيشيا ارياتا انكوجنيتا. Thank you to Dr. Fatma Magdi for the nice presentation and spreading the awareness about alopecia areata incognita, and this is the aim of presentation for such case. Thank you. Okay, thank you, doctor. نعمل بقى end للشير علشان نبتدي الحالة التانية. بسم الله. هو ايه اللي حصل؟ هو كده ايوه تمام. نظبط بس الاعدادات. شكرا للدكتورة فاطمة. في حد عنده اي تعليق او اي كومنت على البريفيوس كيس؟ ان شاء الله. اي كومنت؟ علاجها ايه؟ لا يا دكتورة مي، ما الدكتورة فاطمة لسه عارضة التريتمنت، احنا مش هنقول، هي لسه عارضة. في حد عنده اي كومنت؟ ليه ناخد بايوبسي؟ في هنا سؤال دكتورة آلاء جاسم: لماذا كان القرار أخذ بايوبسي في هذه الحالة؟ لماذا لا نكتفي بالدرموسكوبي؟ أنا ما أخدش بايوبسي in this case. If we take biopsy, we present the pathology. The pathology presented by Dr. Fatma does not belong to our case. هي جابته من الليترتشر علشان بس تعمل review of literature. لكن احنا to a certain point you may need not to proceed to take a biopsy.
But in some cases, yes, you may take a biopsy. لو الدرموسكوبي is not clear enough، لو في high index of suspicion of suspicious يعني انت suspicious about alopecia areata incognita we don't have the clinical clues or dermoscopy clues enough for diagnosis, you take the biopsy. البيوبسي عشان في another question horizontal and vertical. If you are dealing with a matter of quantity or quantifying number of telogen hair للanagen hair or terminal to villus and you need to quantify it because percentage play a role in a suggestion of diagnosis, you take horizontal section, sure. If you are dealing with alopecia areata, if you are dealing with alopecia areata incognita, if you are dealing with chronic telogen effluvium versus androgenetic alopecia, all of such situations, you have to direct the technicians to take horizontal sections. You need to look for the hair follicles in a horizontal section. But if you are dealing with a case of scarring alopecias or like dissecting cellulitis, folliculitis decalvans, something like that, you have to take vertical section to see the inflammatory infiltrate at which level, pulp, infundibulum, isthmus, what you have interface dermatitis في follicular epithelium. So the vertical section will let you see more details you need. بس فلو الكلينيكال بتاعك ماشي chronic telogen effluvium EGA telogen effluvium كده يبقى horizontal, otherwise you take vertical section. And in most cases we make both from one specimen. You make it longitudinal by half, you take from one half longitudinal section, from other half you take horizontal section. خلاص كده. Another question, why we didn't diagnose it as androgenetic alopecia? ازاي بقى؟ androgenetic alopecia ازاي في وجود S shaped hair و yellow dots كتيرة, a lot of yellow dots and S shaped hair و regrowing hair. دي كده معناها انت بتتجه للالوبيشيا ارياتا. اليلو دوتس دي مش باثوجنومونيك لحاجة for nothing، هتلاقيها في الالوبيشيا ارياتا وهتلاقيها في الاندروجينيتك في الايرلي اندروجينيتك الوبيشيا كمان، مش في الليت. وبناء عليها multiple yellow dots multiple to that extent will raise the index of suspicion about alopecia areata in general. بعدين presence of S-shaped hair كتير و regrowing hair وماداروزس على طول alopecia areata بقى، وفاضل ايه؟ alopecia areata incognita. بس كده. I will add a point for this case. I didn't tell Dr. Fatma about to put in the history. After I diagnosed the case and started the medicine, the patient told me literally that doctor, when I was child, I got a lot of alopecias and it go and come by time. اللي هو come and go basis. She told me this in the history. But يعني after الحمد لله الدرموسكوبي والdiagnosis. كده خلصنا أول حالة. We will present you the second case. It will be presented by our marvelous colleague, our lovely one, Dr. Amal Samir from Alexandria. Lovely city. ربنا يخليك يا فينا دكتور. بنحب اسكندرية. ربنا يخليك يا دكتور. فهتعرض لنا بقى حالة في الحقيقة أنا لما بعت لها الصور هي شاطرة جدا دكتورة أمل، شخصتها على طول، بتقول لي تشخيص كذا، قلت لها فعلا التشخيص كذا. البرزنتيشن أنا ما شفتهاش، أنا هشوفها معاكم لأول مرة أهو، وما شاء الله برزنتيشن بدأ ثانكس، دي حاجة انرجي قوي يعني. اتفضلي يا دكتورة أمل. بسم الله الرحمن الرحيم. باك اجين، الحمد لله بقالنا تقريبا فتره ما دخلناش. انا مبسوطه جدا ان حضرتك دعيتني النهارده اني اكون معاكم، واعذرني على النزل تون بقى معلش. حلو. شويه برد كده خفيف. كلنا عندنا نزل تون، لا تقلقي.
طيب هو دكتور حضرتك بعت لي الصور بس ما بعتليش اي يعني هيستوري عن البيشنت اذا كانت ميل او فيميل او كده، فانا هكتفي باللي انا شفته. طيب اسمحي لي تمام. اقول الهيستوري نيابه عنك. هي كانت اتفضل. فيميل جيرلي يعني 17 years old 17 18 years old come with the father and mother with investigation called HOMA IR because the mother was talented and she read about acanthosis nigricans and she make insulin resistance lab. She come by the lab. تمام. هي طبعا لو هتخش لي بالهوما اي ار فهفكر اول حاجه في الاكانثوسيس نيجريكانز من غير ما ابص على الكيس يعني. طيب this is انا شايفه يعني clinically dirty appearing areas of skin, hyperkeratotic gray to brown in color, بس في النص normal colored macule 1 or 2 يعني واحده اكبر شويه من الثانيه. ف to this point what is our differential diagnosis؟ يعني لو حد يحب يشير بالكلام. احنا فاتحين المايكات لو حد عايز يقول، ولو حد عايز يقول لو طبعا عايز يكتب فاتحين. تيرا فيرما فورم يا دكتور. طيب تيرا فيرما فورم ماشي، وايه تاني؟ واكانثوسيس نيجريكانز برضو اكانثوسيس ده الام جايه بتحليل الهوما اي ار والاكانثوسيس نيجريكان ده على فكره ده البيزك ثينكينج. صح. لان البت كانت برضو مش رفيعه يعني، كانت قالت البت نقدر نقول اوفر ويت. ممكن افكر في دارير. ايوه الله ينور عليك، ده 17 سنه يعني ممكن نفكر في دارير، بس احنا مش شايفين بابيولز قوي، بس ماشي اهو ثينكينج. في حد برضو كاتب تريازيس فيرسيكولار جرانيولار باراكيراتوسيس. ايه جرانيولار باراكيراتوزيس. جرانيولار باراكيراتوزيس should not be diagnosed outside axilla. يس. هي في الاكزيلا بس. ممكن اكسيوزس فقط من النك كده. اكثيوزس برافو عليك، ده ممتاز جدا، ده الناس ده شاطره قوي، ده احنا معانا ناس جدا سودو اكانثوزيس كمان، وفي كونفلوينت اند ريتيكوليتد باميلوماتوزيس. كونفلوينت اند ريتيكوليت باميلوماتوزيس. كلام رائع والله، انا يعني منبهر بجد. الحالة جميلة كمان يا دكتور. ممكن يا دكتور نيجلكت ديرماتايتس ولا ديرماتايتس نيجلكتا؟ ممكن تتحط، بس في فروقات، والدكتوره امل اعتقد هتتكلم في ده. تمام. طيب تقريبا يا دكتور هم قالوا معظم الديفرنشال دايجنوزس يعني اللي هو ينفع للحالة دي. طيب احنا هنعمل ايه بقى؟ هنشوف الدرموسكوبي يمكن لنا حاجة من الحاجات اللي احنا فكرنا فيها دي. فانا هوصف برضو الوصف اللي انا شايفاه. انا شفت large polygonal brown clods يعني زي المط كده interrupted in furrows and arranged linearly. باين جدا انها linear distribution to evoke mosaic او mosaic pattern. حلو توصيفك بقى ممكن نكون حلو جدا، حلو الكلام ده. هل في حد بقى قرب لحاجة وبعد عن حاجات مثلا؟ يعني مبدئيا ما فيش سكيلز، فبيتهيألي الترياز فيرسيكولر ممكن تبعد شوية، فكرنا نبعد عنها شوية. البتريازيس فيرسيكولر، وممكن نكسكلود كمان سوري الاكثيوزس. اي حاجة فيها سكيلز صح؟ يس. طيب لكن ممكن نحط بالروجوز سكين، ده بيسموه روجوز سكين. ممكن الاكانثوزس وي كان اكسكلود ولا لا؟ الاكانثوزس نيجريكانز يعني ما اعتقدش ان احنا ممكن نكسكلود في الاكستنشن. شكله ممكن، واي نوت. حلو كويس. طيب اكمل. طبعا. درموسكوبي بتاعنا ده عمل لنا حاجة لطيفة قوي المرة دي.
I think يعني انها حصلت مع حضرتك، ان احنا ازاي اصلا لما نيجي نستخدم الدرموسكوبي، ودي حاجه انا لسه متعلمها قريب قوي، ان المفروض تكنيكالي يعني استخدم الدرموسكوبي ازاي على السكين. يعني هل الدرموسكوبي ده ممكن يكون our tool to treat our cases؟ يعني السكين should be scoped، اي حته المفروض ان انا هفحصها بالدرموسكوب لازم completely اعملها cleaning with alcohol to remove any artifact، اي حاجه ممكن تعمل disturbance لعيني، لون داي، اي حاجه المفروض ان انا بمسح كويس جدا قبل ما ببص بالدرموسكوبي بتاعي او احطه حتى على الجلد. فيمكن الحركه دي عملت كده. صح. فايه رايكم بقى؟ اعتقد هي خلاص دايجنوستيك كده، وزي ما انتم معظمكم قلتوا ما شاء الله يعني، وده شكل الدرموسكوبي في المنطقه اللي حصل فيها كليننج زي الفل يعني، مفيش حاجه خالص، شويه دوتس بس، دي شويه فيزلز يعني صغيره، دوتد فيزلز دي. فالجلد فيه يعني شويه بوليجونال برضو خفاف موجودين حوالين، يعني حبه صغيرين قوي مكان ما مسحنا مثلا، واتبقى حبه منهم remnants يعني زي ما بنقول، لكن otherwise it is normal skin. ف الحالة فعلا تيرافيرمافورم ديرماتوزس. تعليق حضرتك لغاية دلوقتي؟ أنا معجب جدا بالقدرة اللاترال ثينكينج للناس، إن في ناس فكرت في دارير، في ناس فكرت في طبعا الأكانثوزيس نيجريكانس، ده الأم نفسها مش كانت دكتورة يعني، الأم جاية بالفكر ده، إن دي حالة مقاومة أنسولين، أصل أنا وباباها عندنا السكر، فإحنا خوفنا البنت يبقى عندها حاجة. البتريازيس فيرزيكالر الكونفلوينت اند ريتيكوليتد بابيلوماتوزس، وهو كلام رائع ليه؟ لان يعني في some authors بيعتبروا ان التيرافيرم فورمي ديرماتوزيس دي ممكن تبقى لوكالايزد فورم من الكونفلوينت اند ريتيكوليتد بابيلوماتوزس، ولا ايه يا دكتوره امل؟ يس فعلا مكتوب في ناس كده. بتعتبرها كده. فالكلام كديفرنشال دياجنوزيس جميل، بس انا هستنى منك بقى تشرحي لنا شويه عن المرض ده، والمرض ده يفرق ايه وبينه وبين الدرماتيتس نيجليكتا مثلا؟ هل في فرق ولا هما الاثنين واحد ولا طيب ايه؟ هو انا علشان المحاضرة ما تكونش مملة قوي ما دخلتش كتير في الديفرنشال، بس هذكره طبعا. لكن الاول معنى المعنى العنوان نفسه التيرافيرم ده معناه دراي لاند، وده reflecting the dirty appearance of the skin. وبرضه بيسموا الديزيز ده دونكنز ديرماتوزيس، ده نسبة للعالم اللي اتعرف عليها. الكوزس بتاعته هو unknown، يعني مفيش exact cause اقدر اقول هو ده، بس هي فعلا بتحصل في الادolescence age زي ما جات لحضرتك البنت 70 years old، وشويه للchildren، وهي occurs despite of using of ordinary soap. وفي theories ان هي عباره عن altered keratinocyte maturation، يعني بيقولوا ساعات ان بيحصل في الباثوجينيسيس بتاعها شويه adhesions between الكيراتينوسايتس، بيكون الاديشن ده prolonged شويه، فبيعمل ريتنشن في الميلانين والسيبم، وده ممكن يكون مايكرو اورجانيزمز بعد كده كمان، وتبقى في شكل بليك كمان، يعني تبقى كمان صوره اسوأ من صوره البنت اللي احنا شفناها النهارده. الديفرنشال دايجنوز طبعا كله اتقال تقريبا في الديفرنشال الدكاتره قالوه، ما عدا طبعا انا استفدت من حضرتك الجرانيولار باراكيراتوز ان احنا مش هنشوفها غير في الاكزيلا. الاكثيوزس طبعا تريازيس فيرسيكالر، وكان بصراحه في بتاع 30 ديفرنشال، يعني هي داخل فيها حاجات كتيره جدا يعني. كان من ضمن الحاجات اللي قريتها في الليتريتشر، كان كتبوا ستوري كده عن فيميل كان عندها intense skin cirrhosis، she was advised not to use aggressive cleansers or scrubs for a time يعني، وكانت advised only to moisturize her skin with 10% urea emollient، وده عمل worsen للكونديشن اللي كانت عندها جامد يعني. وكمان بيكلموا ان هي بتبقى موجوده في السيرجيكال سايتس،
لان الناس بيبقى عندها شويه خوف ان هي تعمل زي سكراب او تنظف الاماكن اللي حوالين السيرجيكال سايتس دي، فبيتكون الديرتي ده او بيحصل كيراتينوسايت ادهيجنز دي. كمان اراوند الامبلايكس، وبرده النك من الاماكن المشهوره جدا فيه. يعني انا ما شفتش مكان، يعني هي بتحصل ممكن موستلي في كل الاماكن، يعني مش في مكان معين. الهيستولوجي بتاعه برضو ولو ان ما حدش بيعمل بايوبسي، بس لو حصل يعني فبيبقى فيه شويه ابيديرمال اتروفي. اتفقنا ان فيه كيراتينوسايتس adhesions، فبيبقى عندنا الثيك باسكت ويف هايبر كيراتوزيس والاكانثوس بابيلوماتوزيس برضو. ساعات بيبقى فيه هايبر كيراتوتيك ماتيريال بتوين ذا بابيلي، وبيحصل احيانا برضو ميلانين ديبوزيشن فيها زي ما قلنا. قليل قوي لما بتبقى بقى وورسند ممكن يحصل شويه لايكينويد انفلاماتوري انفلتريتس في الابر ديرمز. كتريتمنت بقى اولا هي 70% الكحول وتنظيف للمنطقه هيعمل سكراب للمنطقه دي تماما، وده يعتبر دايجنوستيك وكيوريتيف في نفس الوقت. وبيحصل complete resolution. home application of some keratolytics or moisturizing وانتيسبتكس topical tacrolimus. في كلام على squeezed lemon juice يعني any acidity. في كلام مهم جدا انه برضو to avoid excessive webbing of alcohol في الانفنتس والبيشنت اللي عندهم extensive diseases او في الاماكن الجينيتال، لانها ممكن برضو تحصل في الجينيتال اريا. وساليسيليك بيلينج ممكن يعني ممكن تعمل لها برضو في العيال ده ب 20، يعني قريت برضو ساليسيليك 20% على اويل بيز. وشفت برضو تي سي اي 20% في العياده ممكن يتعمل كيميكال بيلينج يعني. تمام. ثانكس دكتور، انا حبيت الامور تكون بسيطه لان كنت عارفه ان هيكون معايا كوليجز، فهسيب لحضرتك التعليق على الديفرنشال دايجنوز بقى. لا جميلة وتسلمي وعرض رائع يعني. wonderful presentation. بس هو أنا عندي سؤال أنا هسأله بشكل عام يعني ليكي أو للزملاء. هو في فرق بين الدرماتيتس نيجليكتا وما بين التيرا فيرما فورمي ديرماتوزس؟ في فرق بينهم؟ انا اعتقد يا دكتور ان هو باثولوجي مختلف تماما. طيب ممكن تقول يا دكتور إبراهيم إيه المختلف في الباثولوجي؟ الدرماتيتس ده يعني انفلاماتوري رياكشن باترن، لكن التيرافيرم فورم يعني هو زي ريتنشن، زي ريتنشن كده، هايبر كيراتوزيس، فهو الباثولوجي هو فعلا مختلف. الباثولوجي مختلف، ان هنا في ريتنشن، نقدر نعتبر ونقول ريتنشن هايبر كيراتوزيس فعلا في التيرا فيرما فورمي ديرماتوزيس، لكن هناك بيبقى فعلا فليكشرال ديرماتيتس نتيجه اللي هو الاكيوميليشن اوف ديرت والنجلكشن وحاجات زي كده، وبيؤدي لالتهاب، حدوث التهاب ديرماتيتس، واحيانا بتبقى اكزيما لايك كمان كلينيكالي. مظبوط كده؟ فاذا هو في فرق، بس ساعات بيبقى في اوفرلاب. الناس بتفتكر ان التيرا فيرما ان هي قله نظافه، في ناس بتفتكرها كده. هي مش قله نظافه خالص، ده هي قدره في الجلد هنا على الريتنشن. المريض لو بينظف كويس والدنيا تمام بيبقى عادي، لكن هي مش حته قله نظافه. انا بس حابب اسبوت لايت على ده، لان مثلا كيس زي دي مش قله نظافه خالص، وساعات توصلنا للتشخيص للبيشنت والناس اللي حواليه بيبقى خاطئ، خصوصا لما بتجيب القطنه وتعملها وبتوريها كده للمريض، فانت هتقول له دي ايه؟ هتدي له الايحاء ان دي ديرماتيتس نيجليكتا، انتوا فاهمين؟ او ان دي حاجه بسبب قله النظافه شويه. احنا هنا هنقول او هنشد الانتباه ان هنا في خلل في الكرياتينايزيشن، فعلشان كده توصيفه ان هو كرياتينايزيشن ديس اوردر. نفهم العيان القصه دي، وان احنا ممكن نعمل الريجولار تولز بتاعتنا اللي عرضتها الدكتوره امل كتولز علاجيه، او حتى
في الكلينيك ممكن نساعد المريض بتاعنا، لكن هو مش حله قطنة يعني، ده القطنة دي بتساعدك انت في التشخيص بس. دكتور انا عندي سؤال بعد اذن حضرتك، اتفضلي. ممكن؟ اتفضلي. هي بس كان عندي بيشنت وكان عندها المرض ده اي ثينك يعني، وفعلا كان بالمسحه القطنه بشوف ديرت كتير جدا بيطلع، وفعلا بس هي كانت تايب 4 سكين. فالحاله دي كان اكتر من ان انا اديتها مثلا كريم فيه شويه يوريا وشويه ايمولينت، وكنت خايفه جدا اتعامل معاها بالكيميكال بيلينج او وات ايفر اي بيلينج يعني. فحاله زي دي مثلا طبعا كانت سايكولوجيكالي كانت ان ديبريشن يعني. فدي حاله زي دي ممكن نتعامل معاها ازاي؟ والله انا الحاله دي تعملي لها ستيب لادر ابروتش او ثيرابيوتيك لادر. تبتدي زي ما انت بداتي كده، تستخدمي اليوريا 10% كريم توايس ديلي او حتى تي دي اس، مفيش مشكله. الواي اوف باث المريض ده يستحمى ازاي، لازم تفهمه طريقه حمامه، انه هيبقى تمر في الميه لفتره فور وايل، ان انت لازم يبقى عندك زي باث تيوب وتقعد فيه حوالي 20 دقيقه او 25 دقيقه وتعمل جنتل مساج للاريا دي، علشان الريتنشن اللي بيحصل ده نحاول نتخلص منه ان ريجولار مانر، لكن مش بالليفه ومش بالاحتكاك، مش بالحكه القويه يعني، ده علشان ما تقلبش لانفلاميشن. ساعات بيحصل هوس للمريض، والانفلاميشن ده هيسيب اكيد بي اي اتش في حاله زي ما انت قلت سكين تايب 4. فبطلع سنه سنه، بدي يوريا 10%، ده كويس جدا، بديلها انستراكشنز هاو تو يوز باث تيوب. بعدين سنه سنه لو هبدا ادخل حاجه شويه قويه، انا ممكن ادخل ريتينويدز، حاجه كده شبه الادابالين ممكن نستخدمها. ادابالين، نبتدي حتى بالادابالين، مش اللي هو الريتينويك اسيدز اللي هو التريتينوين او الاكريتين يعني، لا احنا نبتدي بالادابالين. ليه؟ لان هو الليس اريتنت فيهم، وانا برضو مصلحتي عايز اعمل ريموفال للاكسس كيراتين بالديرتس اللي فيه، بس with less irritation as much as I can. ده الخطوه الثانيه. الخطوه الثالثه بقى ان احنا بنجو اوفنسيف شويه بالتولز اللي انت ذكرتيها، ومن ضمنها السلاسيليك اسيد، ومن ضمنها التي سي اي والحاجات اللي زي دي، بس السلاسيليك اسيد يبقى له اولويه يعني. تمام. أشكرك على الحالة، هي حالة جميلة جدا، بس هو الفكرة النهاردة إن إحنا بننشر الأويرنس in such cases. أعتقد النهاردة إحنا هنخرج minded بالألوبيشيا أرياتا انكوجنيتا، فكل حالة لودفيج فيميل باترن هير لوس دي أنت أكيد هتشك فيها، أكيد هيبقى عندك سنة اللي هو السسبشن او suspicious thinking ده. نمرة 2 حالة زي دي اللي هي تيرا فيرما فورمي ديرماتوزيس، وفتحت آفاق كبيرة للدسكشن، ويبقى عندك الاويرنس بالفليكشرال ديرماتوزيز اللي ممكن تيجي هنا. وكنت سعيد جدا بالناس اللي قالت الدارير والكونفلوينت عند ريتيكوليت بابيلوماتوزيس يعني، والبتريازيس فيرزيكالر، والاويرنس واضح. تعليق أخير على حالة الدكتورة أمل سمير، إن الدرموسكوب هنا ساعدك على الأقل إن أنت تكسكلود حاجات كتير، وساعدك زي ما هي قالت بطريقة ذكية إن أنت بتسترلايز دايما، ودايما بنحط الكحول وبنعمل سوابنج، حتى لو هستخدم الالكحول از انترفيس ميديوم او جيل الكحول او كده، استخدامك للحاجات دي هيبدأ يريموف الديرتس والاكسس كيراتين، وتخليك تشخص حاله زي دي بسهوله. انا بشكركم شكرا جزيلا، بشكر الدكتوره فاطمه مجدي، وبشكر الدكتوره امل سمير مره تانية على العرض الاكثر من رائع. عايزين ننشط جروب عرض الحالات الاكلينيكيه، هو موجود على التليجرام، اللي شايف عنده مقدره لتنميه المواهب بتاعته او صقل الخبرات بعرض الحالات يدخل ويكلمني، وانا هبعت له حلقات وهو يعرضها.
بس أشكركم شكرا جزيلا، ونشوفكم يوم الاثنين القادم على خير، وتابعونا على جروب التليجرام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.